واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى. شفت الأمر بقى؟ واتخذوا. زمان العرب وفي بداية الإسلام لما راحوا سيدنا النبي عليه الصلاة والسلام راح مكة، الناس كانوا بيتحرجوا يصلوا ورا مقام سيدنا إبراهيم، لأن هيبقى هو بينهم وبين الكعبة، فكانوا الحتة اللي ورا مقام سيدنا إبراهيم دي كلها محدش يصلي فيها. سيدنا عمر قال له: يا رسول الله، لو اتخذنا من مقام إبراهيم مصلى. فنزل قوله تعالى: واتخذوا من مقام إبراهيم إيه؟ يعني بعد ما تخلص الأشواط ترجع تقف ورا مقام سيدنا إبراهيم وتصلي وراءه. يعني دي مش وثنية، يعني دي مش وثنية ولا حاجة. طبعا الصليبيين لما خرجوا من البلاد الإسلامية أدرك الغرب أن أهل الإسلام دول ما ينفعش إن احنا نحاربهم بالأسلحة خلاص، لأن دول ناس ما بيحبوش حد يحاربهم، وبعدين عندهم إن القتل في سبيل الله شهادة. قال لك لا، ما نحاربهمش كده بقى. طب تحاربوهم إزاي؟ قال لك احنا نجيب ناس يهود يظهروا الإسلام ويقعدوا بين المسلمين، وبعدين ياخدوا مناصب عالية، وبعد كده بقى يتصرفوا. اللي كان منهم الدونة اللي هم بقى بتوع تركيا، اللي كان منهم كمال أتاتورك اللي هو بقى عمل البلاوي كلها في تركيا. ولو مش كده احنا نجيب ناس من المسلمين نفسهم يكون لهم أفكار كده هتفرق الناس، ونتبناهم بقى، علم وسلاح ومال وكل حاجة. اللي كان منهم محمد ابن ايه؟ ابن عبد الوهاب. اللي كان متبنيه واحد اسمه هرفر بقى، اللي اداله 10 حاجات يعملهم. حاجات بقى قال له انا ما اقدرش اعملها، وحاجات يقدر يعملها. يعني من ضمن الحاجات اللي قال له ما اقدرش اعملها، قال له تهدم الكعبة لان دي وثنية. قال له لا، انا ما اقدرش اعمل كده. انت واخد بالك؟ قال له خلاص القرآن نزود فيه الحاجات دي كلها موجودة في الكتب على فكرة. قال له خلاص بقيت بقى الحاجات بقى موجودة اللي هو بقى عملها بقى. اولا هو قال ان كل المسلمين دول كفرة الا اللي يؤمن بما آمن بيه انا والجماعة شوية العصابة اللي معايا دي. وعلى هذا الاساس قاتل المسلمين، وصل في قتاله للمسلمين بعتاد انجليزي وسلاح انجليزي ومال انجليزي، واخد بالك، لحد الاردن. يعني قتل المسلمين في الاردن، وقتل نساءهم وقتل اطفالهم وسبى نساءهم واخذ اموالهم. وبذلك هو تعرض ل3 حاجات. اولا تعرض للكفر، لان النبي عليه الصلاه والسلام قال: سباب المؤمن ايه؟ فسوق، وقتاله ايه؟ كفر. ومن كفر مسلما فقد كفر، مش كده؟ هو والجماعه اللي معاه. ثانيا تعرض للزنا، لان كل الستات اللي خدوها ديت ده زنا. وتعرض للسرقه، لان كل الاموال اللي خدوها دي ايه؟ سرقه. بعد كده يقول لك شيخ الاسلام. شيخ اسلام ايه يا عم؟ حضرتك اقرا تاريخ الوهابيه الاسود ده حتى على النت دلوقتي. افتح النت، افتح ضلالات الوهابيه على النت، تشوف البلاوي بتاعت الوهابيه عملوا ايه. وآل سعود بقى كيف نصروهم بجد. ده يا جدع لما كانوا داخلين العراق الامريكان قالوا لهم يعني قول اي حاجه للملك فهد. قال لهم لا، دول اهل ذمه. الامريكان دول اهل ذمه، ازاي نقاتل اهل الذمه؟ يعني تسيبهم يقاتلوا المسلمين، ما تقاتلش اهل الذمه؟ ولا الثاني اللي هو اسمه الالباني اللي مطلع فتوى يقول لهم ايه؟ يقول للفلسطينيين، الالباني الوهابي يقول للفلسطينيين اتركوا فلسطين، هاجروا منها. انهم هاجروا، انتوا هنا مش قادرين تعبدوا ربنا كويس، هاجروا وسيبوها للصهاينه. ده النبي ساب مكه ومشي. هم الوهابيين كده، هم اداه من ادوات الاستعمار اللي يعني
اللي حصلت في هذا التاريخ. من ضمن الحاجات بقى الاستهانة بشخص رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعدين قتال الأشراف ومن ينتسب إلى رسول الله في الجزيرة وغيرها. حاجات بقى ملهاش أول يعني تاريخ أسود يعني. هدم الأضرحة، جميع القباب اللي كانت على أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كلها اتهدمت. يا أخي ده بيت النبي عليه الصلاة والسلام اللي اتولد فيه، دخلوه بقى دورة مية في الحرم. بيت السيدة خديجة رضي الله عنها، كل ما هو ينسب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى أصحابه الكرام شالوه. في مقابل ذلك الحصن بتاع كعب بن الأشرف اليهودي عاملين حواليه كردون، وممنوع أي حد يقرب من هذا الحصن لأنه تبع الآثار، واللي هيقرب مكتوب يافطة هناك كده. بقى سايب انت الحصن بتاع اليهود وعمال انت تدخل